رحمہ وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین صراط مستقیم تنزیل العزیز اللہ من رب فهم غافل لقد ذهب القلب شریف قوم لیون انا جعلنا فی ناقین حکما وجعلنا بینهم سدا من خلف سدا فاتبعوا سواء ان لا یؤمنون انما من ذکر وحاجات الرحمن بالغیب فبشر ما في الكريم انا نحن بالموت ونسق مقدم وسارا وكل شيء في امام مبين. بسم اللہ الرحمن بسم اللہ رب الارض والسماء بسم اللہ الذي لا يضر مع اسمه شيء ولا في السماء وهو السميع العليم لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. نصر من الله وفتح قريب وبشر وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس والله غالب على أمره.